مرحبا فيكم. اليوم عنا فيديو. طبعا ما بعرف اذا مبين صوت صياح كلب طبعا هذا، ومعروف السويد بالسياح هذا الكلام، وفي كلاب كتير بالسويد معروف يعني، والبسكليتات مشهورة بالسويد، بس هون ما في بسكليت. اعطوني رأيكم بالجو. البارح يحطوا التعليقات. شوف الجو، شغلتين لازم تحسوها، ولا تنسوا اللايك والاشتراك، ويلا باي.